السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنهضروا فيه ان شاء الله على سيميتريك ديال واحد اونغل اي واحد سيركل وواحد الفيغور. كيف ما غيكون نديروا مثلا فيغور عادي. المهم غنشوفوا هاد الفقره ان شاء الله، يعني من بعد ما شفنا سيميتريك ديال بوين، سيميتريك دا سيغمون، سيميتريك ديال دغوات و الينيومون، يعني 3 بوين الينيي، و سيميتريك ديال دومي دغوات. اليوم ان شاء الله غنشوفوا اونغل سيركل فيغور. تري بيان، نبداو على بركه الله. غنرسموا سيميتريك ديال واحد الاونغل. نتوما كتلاحظوا رسمنا الاونغل ديالنا بي ا سي، بغينا نرسموا سيميتريك ديالها. دائما هانتوما كتشوفوا كيفاش راسمين هاد الاونغل، يعني السومي ديالها هو ا والكوتي ديالها اللي هو بي ا فيه لو بوين بي، والكوتي الاخر ديال الاونغل ديالنا اللي هو ا سي فيه لو بوين سي. دونك اش كتلاحظوا بهاد الاونغل عندنا فيها 3 بوين كيبانوا لينا. دائما فيما تبان لكم سيميتري بارابور ا ان بوين، يعني كتبقاو ديروا سيميتري ديال لي بوين ديال هذاك داكشي اللي بغيتو ترسموا. اوكي، يعني حنا غنرسمو سيميتري ديال لو بوين ا و سيميتري ديال لو بوين بي و سيميتري ديال لو بوين سي كلهم بارابور او بوين اي، وفي الاخر غتخرج لينا اونغل عاديه. يعني اسمحوا لي ما شرحتش لكم اللغه العربيه. سيميتريك ديال واحد اونغل هي مماثله زاويه، مماثله زاويه. دائما مماثله زاويه بالنسبه للنقطه اي فهي زاويه اوكي عندها نفس القياس. داكوغ، يعني ميم ميزور. احنا غنرسموها دابا. غنديروا اول حاجه سيميتري ديال لو بوين ا بارابور اي. احنا كنطوروا المستقيم ديالنا الذي يمر من النقطه ا و اي، وكناخذوا القياس بالبركار ها هو، وكنقيسوا نديروا نفس القياس في الجهه الاخرى. هي خرجت لينا سيميتريك ديال لو بوين ا هي لو بوين ا بريم. بغينا نرسمو سيميتريك ديال لو بوين عاود بي، حتى لو بوين بي خصنا نديرو لها سيميتريك. احنا غنرسمو المستقيم الذي يمر من النقطه بي و اي ها هو، وغنطولوه مزيان باش نرسمو لو بوين بي بريم. يعني باش نرسمو المماثله ديال النقطه بي بريم. ها هي غنشوفو البركار، غناخدو القياس بالبركار. ها هي اوكي، احنا ملي غنعبروا غتخرج لنا لو بوين هنايا. هاهي خرجت لنا لو بوين ديالنا بي بريم. هيا بي بريم داكوغ. هيا ا بريم، عفوا هنا ا بريم، وهنا هيا بي بريم. دابا بقات لينا سي بريم. بغينا نرسمو المماثله ديال لو بوين سي اللي هي سي بريم. كنطولوا المستقيم الذي يمر من النقطه سي و اي ها هو، نطولوه مزيان. ها هي خرجت لينا لو بوين اش، عفوا مازال ما خرجت لينا لو بوين، مازال ما رسمنا القياس هكا، وكنشدوا القياس الجهه الاخرى. ها هي خرجت لينا لو بوين بين لو بوين سي، المماثله ديالها هي سي بريم. شنو هما لي بوين اللي حصلنا عليهم؟ يعني مماثله النقطه ا هي النقطه ا بريم، ها هي مماثله النقطه بي هي النقطه بي بريم، ها هي مماثله النقطه سي بارابور اي هي لو بوين سي بريم. ها هي هما لي بوين اللي درنا بالاحمر. غنصيلو بالخط باش نرسمو الزاويه اللي بغينا. غنرسمها لكم بالاحمر. يعني فينا هو لو سومي هو ا، دونك يعني سيميتري ديال لو بوين ا بارابور اي، يعني داك السومي هو هذا، يعني الراس ديال الزاويه غيكون من هنا. دونك لو بوين بي اللي غيكون في الكوتي هي لو بوين بي بريم اللي غيكون في الكوتي ديال الزاويه اللي بغينا. لو بوين سي اللي في الكوتي ديالنا ديال الزاويه بي ا سي غيكون عندنا هو المماثله ديالته هي سي بريم اللي كاين في الكوتي ديال الزاويه الاخرى. دونك السومي ديالنا هو هذا، بي الطرف ديالو هو هاد بي بريم، الطرف ديال الزاويه الاخرى اللي بغينا ها هو. اوكي، احنا رسمنا
الكوتي ا بي. بالنسبه للكوتي ا سي ها هو لو بوين سي، عندنا هي سي بريم. ها الزاويه الاخرى عفوا الكوتي الاخر حنا رسمناه. شنو كتلاحظوا؟ مماثله الزاويه بي ا سي وهي الزاويه سي بريم ا بريم بي بريم، ولكن عندهم ميم ميزور يعني نفس القياس. دونك لو سيميتريك دو لونغل بي ا سي بارابور ا اي، يعني لو سونتر دو سيميتري عندنا هو لو بوين اي، عفوا لو بوين اي. داكوغ هو اش يعني سيميتريك ديال لونغل بي ا سي بارابور ا اي هي اش؟ هي اونغل بي بريم ا بريم سي بريم دو ميم ميزور. يعني اش الا كانوا دو ميم ميزور عندهم نفس القياس، دونك هاد الزاويه كتساوي لنا هاد الزاويه، عندهم نفس القياس. دونك كتلاحظوا درت نفس الحركه، جوج شرطات هنا وجوج شرطات هنا، دونك عندنا نفس القياس. داكوغ تري بيان. هذه هي سيميتريك ديال واحد الاونغل اولا مماثله زاويه. نمشيو دابا سيميتريك دان سيركل. هاد الفقره هذه الخامسه ديال الدرس غنهضروا فيها على سيميتريك دان سيركل. بالنسبه لسيميتريك دان سيركل انا ما عنديش كي غندير، عندي البيكر ولكن ما عنديش باش نرسم لكم، ما غاديش يبان ليا في السبوره حيت هذا غير قلم. دونك اش غنرسموا بيان سور الدائره اللي بغينا، بيان سور باللغه العربيه شنو بغينا، يعني مماثله دائره، يعني مماثله دائره. اشنا هي؟ هي دائره بحالها كتشبه ليها يعني وعندها نفس الشعاع. باللغه الفرنسيه عندها ميم غايون. يعني شنو كتلاحظوا؟ كتعرفوا ديجا بلي هاد الدائره ترسم على هذا الشكل. اوكي كيكون عندها في الوسط واحد المركز بالفرنسيه، واحد السونتر اللي كنسميوه دائما او، وكيكون عندنا واحد الشعاع كنرمزوا ليه بار لانه علاش رمزنا ليه بار؟ لانه سميتو غايون. غايون هذا هو الشعاع. داكوغ هذا الشعاع كيقطع لينا الدائره في واحد لو بوين اللي سميتها ا. المهم بالنسبه لو سيركل دائما كنرمزوا ليها بهذا الرمز هذا، كنديروا سي كبيره بين قوسين. تري بيان. عفوا اش من بين قوسين؟ غير السي. عفوا. تري بيان. احنا رسمنا الدائره اللي بغينا نرسمو السيميتريك ديال هذه الدائره بارابور او بوين اي. بارابور او بوين اي شنو كتلاحظوا؟ دائما بغيتو ترسموا المماثله ديال شي حاجه، شنو كتشوفوا النقط، رسموا غير كتشوفوا المماثله ديال لي بوين اللي بغيتو. يعني كتشوفوا سيميتريك ديال لو بوين او وسيميتريك ديال لو بوين ا. يعني اش بغيتو ترسموا سيميتريك ديال لو بوين سي ديال الدائره سي، سيركل سي، هي اش كتشوفوا المركز هو او. اوكي وكتمشيو كترسموا المماثله ديالو مع لو بوين اي. يعني اش كترسموا واحد المستقيم الذي يمر من النقطه او و اي، كنشوفوا نفس المسافه. اوكي وكنحطوها هنا. نفترض المسافه عندنا هنايا 17، كنحطوا المسافه ديالنا هنايا 17 غتخرج لينا هنا. داكوغ هذه هي لو بوين او. لو بوين او بريم لان درنا سيميتريك ديالها بارابور اي هو او بريم. تري بيان. نشوفوا دابا لو بوين ا. هنا عندكم جوج ديال الاختيارات، اما ترسموا سيميتريك ديال لو بوين ا اولا اوتوماتيكمون غديروا القياس ديال لو غايون اولا الشعاع ديال الدائره سي. اوتوماتيكمون كتمشيو لان ديجا عندنا المركز ديال الدائره وكتحطوا له غايون هنايا نفس القياس هو هذا. دونك بحال قلتي هنا ا بريم. داكوغ هذه هي ا بريم. تري بيان. وكترسموا الدائره ديالكم هي المركز ديالها او. اوكي والشعاع ديالها هو هاد القطعه اللي هي او بريم ا بريم. دونك غتكون الدائره على هذا الشكل هذا. داكوغ غنسميو الدائره ديالنا سي بريم.
فهمتوا؟ كتعرفوا بلي راني ما عنديش البركار اللي غايبين لكم مزيان. المهم انا شرحت لكم اعيد واكرر. بغيتو ترسموا واحد سيمتريك ديال واحد السيركل، شنو كديروا؟ عندنا السيركل، شنو هي السيركل؟ كتكون فيها واحد لو سونتر او، يعني فيها واحد لو بوين او اللي هي المركز ديالها، داكوغ، وعندها واحد الغيون اللي سميتو ار، يعني هذا كيتسمى الشعاع ديال الدائره. هذا باش كنشدوا القياس ونرسموا الدائره ديالنا. تري بيان. وهنا رسمت لك لو بوين 1. كاين اللي غيتلف يقول لك من الاحسن، المهم نعطيكم الحالتين بجوج، اما ترسموا سيميتريك ديال لو بوين او بارابور ا اي، وترسموا كذلك لو بوين ا سيميتريك ديالها بارابور ا اي باش تعطيكم ا بريم، اولا ترسموا فقط سيميتريك ديال لو بوين او المركز. اين فوا ملي تخرج لكم المركز حسبوا هنايا اوتوماتيكمون بلا ما تشدوا العبار باش ترسموا لو بوين ا بريم. كتشدوا العبار ديال هذا الشعاع وكتحسبوه، كتشدوا العبار اوتوماتيكمون بالبركار وترسموا الدائره ديالكم، داكوغ. لان حنا بغينا سيميتريك ديال لو بوين سي ديال الدائره سي اللي هي واحد الدائره سي بريم وعندها نفس الشعاع مع هذه الدائره هذه. داكشي اللي خرجنا في الاخير. تري بيان. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد سيميتريك ديال السيركل. نمشيو دابا سيميتريك ديال واحد الفيغور، اولا باللغه العربيه سيميتريك ديال شكل، يعني مماثل شكل بالنسبه لنقطه. احنا نشوفوا دابا سهل جدا. دابا نشوفوا هاد الفقره السادسه من هذا الدرس ديالنا، نشوفوا سيميتريك دون فيغور اولا تماثل مماثل شكل باللغه العربيه. مماثل شكل. دائما ردوا البال راه بارابور او بوين اي، كنهضروا على بارابور او بوين اي، يعني بالنسبه لنقطه اي. تري بيان. هنا بغينا نرسموا واحد المماثل ديال الشكل. كيف ما بيكون شكل مثلا مربع، مثلث. شنو درنا قبيلات في الفقره اللي دازت؟ درنا مماثله ديال واحد لو سيركل سي. بيان سور هذيك السيركل فهي كتسمى بحد ذاتها واحد الشكل، اوكي، شكل ورسمناه انطلاقا من كيفاش ترسمنا المماثله ديال لو سيركل سي. كنشوفوا لي بوين اللي بغينا نرسموا لي سيميتريك ديالهم بارابور او بوين اي. مثلا عندنا مثلا واحد المثلث ها هو مثلث ا بي سي. نقولوا مثلا هذا المثلث راه قائم الزاويه، مثلا تريونغل ريكتانغل. مثلا بغينا نرسموا المماثل ديالو بارابور او بوين اي. شنو كتلاحظوا؟ دائما بغيت ترسموا سيميتريك ديال فيغور اولا اي حاجه بارابور او بوين اي، كنشوفوا لي بوين اللي محددين كيبانوا لينا في داك الشكل. اولا عندنا مثلا هنايا واحد التريونغل، كنشوفوا لي سومي ديال هاد التريونغل اولا لي بوين ديال هاد التريونغل كاملين. عندنا لو بوين ا و بي و سي. دونك شنو غنديروا؟ كنرسموا سيميتريك ديال لو بوين ا و سيميتريك ديال لو بوين بي و سيميتريك ديال لو بوين سي، كلهم غنرسموهم بارابور ا اي، اوكي. يعني كنرسموا المماثله ديال النقطه ا بارابور ا اي، المماثله ديال النقطه بي بارابور ا اي، المماثله ديال النقطه سي بارابور ا اي. حنا نشوفوا اول حاجه نشوفوا لو بوين ا، هذه لو بوين ا رسموا المماثله ديالها. دائما بغيت نرسموا المماثله ديال النقطه كنرسموا واحد المستقيم الذي يمر من تلك النقطه ا و اي. تري بيان. كنشوفوا عاود القياس ديالنا. الا قلت لكم البيكار صغيور خاصو واحد شويه، دونك غندير هنا ونزيد شويه، هاد شويه هذا اللي بقى ليا. كنزيد واحد شويه. احنا رسمنا المماثله ديالنا اللي بغينا، ها هي هذه ا بريم. نرسموا عاود المماثله بي بريم. بي بريم حتى هي كنرسموها غتطلع ليا الفوق فوق الكتبه غتجيني، ماشي مشكل. نرسمو حنايا نطول واحد شويه.
باش نرسمو المماثله ديال النقطه بي بريم. احنا غنرسمو عاود ثاني، غيجيني البركار صغير ماشي مشكل. لا يعني هو هذاك. احنا رسمنا المماثله ديال لو بوين بي اللي هي بي بريم. دابا بقات لينا لو بوين سي، هيا غنرسموها عاوتاني. نطولوا المستقيم الذي يمر من النقطه السوائي، ها هو داكوغ. نمسحوا هاد الكتابه ديالنا هنا غنطولوا وغناخذوا العبار بين لو بوين اي و سي. اوكي، وغنحطوه هنا. ها هي، هذه هي لو بوين سي بريم. احنا لقينا لو بوين سي بريم، دونك اش يعني النقط اللي بغينا هما هادو سي بريم بي بريم ا بريم. هادو هما لي سومي ديال هاد تريونغل اللي بغينا نرسموه. دونك احنا غنرسموا المثلث ديالنا اللي بغينا هو هذا. هذا هو المثلث اللي بغينا نرسم. دونك اش شنو كنقولوا في التالي؟ لو سيميتريك دو تريونغل ا بي سي هو اش؟ هو بارابور ا اي بيان سور، هو واحد تريونغل اللي هو سميتو ا بريم بي بريم سي بريم اللي عنده كيكونوا متساويين. اوكي، كيكونوا متشابهين. سهل جدا، يعني رسمنا واحد الفيغور، مثلا عطينا مثلث، هذا هو لا فيغور اللي بغينا، رسمنا مثلث وعطانا المماثل ديالو فهو مثلث كذلك. اذا بصفه عامه مماثل ديال شكل فهو شكل، مماثل مستطيل فهو مستطيل، مماثل مربع فهو مربع، مماثل اوكي كيف اي حاجه، يعني مماثل ديال واحد لا فيغور كيف ما بيكون داك الفيغور معين، مربع، مستطيل، متوازي الاضلاع، متوازي المستطيلات، يعني فهو نفسه اوكي، ولكن كيشبه ليه بنفس القياس وبكل شيء. داكوغ تري بيان. يعني لا سيميتريك دون فيغور، مثلا هاد لا فيغور غنسميوها مثلا اف، هاد لا فيغور نسميوها اف. لا سيميتريك ديال هاد الفيغور اف هي اش؟ بارابور بيان سور بارابور او بوين اي، يعني بالنسبه للنقطه اي هو اش؟ هو الفيغور اف بريم اوبتوني par demi-tour autour de O. شنو كتعني demi-tour autour هنا مثلا اي autour de اي، يعني السيمتري سونترال عندنا هي لو بوين اي، نسموها مثلا بصفه عامه او، لو بوين او. داكوغ تري بيان. اشنا هي؟ ملي كنرسمو واحد الفيغور، المماثل ديال واحد الفيغور، وكنقولوا باللي راه هذاك المماثل ديالو ولكن par demi-tour autour دو او. شنو هي دومي تور؟ كيدير لينا واحد نصف ديال واحد الدوره من او. شنو كتلاحظوا هنا؟ شوفوا ها راه كيدير لينا واحد نصف دوره. الا رديتوا البال الا حولتوا هذا بواحد نصف دوره، يعني الفيغور الاول حولتوه بنصف دوره غيجي فوق من هذا ديريكت. داكوغ، يعني مثلا هزيت بارابور او اوكي، يعني كنمشيو مع او بحال بغيتي دير شي دائره مثلا، اولا درتي مثلا بيركارو الراس ديالو على شكل مثلث، يعني ستيلو اولا قلم ستيل على شكل مثلث، بقيتو كترسموه كديروها غيجي واحد المثلث اللي فوق هذا، غيجي هذا المثلث فوق هذا المثلث، ولكن غير نص دوره. اوكي اللي كنديرو غير نص دوره بار demi tour autour de O. يعني symétrique du figure F par rapport au point O et la figure F' obtenue par demi-tour autour de O. حفظوا هذه القاعده هذه، تقدر تعطاكم مثلا على شكل واش حافظينها ولا لا في اختبار، يختبرك الاستاذ واش حافظ ولا لا.
Le vocabulaire. La figure F est aussi la figure F. شنو كنقولوا ليه est la symétrique de la figure F' par rapport au point O. شنو قلنا في الاول فاش درنا المماثله ديال لو بوين A par rapport au point I شنو خرج لينا؟ خرجت لينا واحد النقطه A'. كيفاش كنقراوها؟ كنقولوا اش يعني مماثله النقطه A بالنسبه للنقطه I فهي A'. symétrique du point A par rapport à I et le point A'. D'accord? هي اش symétrique de la figure F par rapport au point O et la figure F'. D'accord? Oh là, la figure F est aussi la symétrique de la figure F' par rapport au point O. يعني كنديرو حتى بالعكس هذا مماثل هذا par rapport au point O وحتى هذا راه مماثل هذا par rapport au point O. كنديرو العكس وحتى بالنسبه لهنا هذه مماثله هذه بالنسبه للبوين او بالنسبه للبوين هذه مماثله هذه بالنسبه للبوين اي وحتى هذه مماثله هذه بالنسبه للبوين اي. داكوغ يعني بجوج متماثلين كنقولوا لهم متماثلتان بالنسبه للنقطه اي. وهاد لي فيغور بجوج كنقولوا لهم سون سيميتريك par rapport au point I. La figure F et F', les figures F et F' sont symétriques par rapport au point O. Les points A et A' sont symétriques par rapport au point I. Ok? D'accord. يعني les figures F et F' sont symétriques par rapport au point O. Très bien. بالنسبة le point O سيمتريك ديال مماثله النقطه او. دابا في الاول شنو شفنا؟ مماثله النقطه ا بالنسبه للنقطه اي ولكن يبينا نشوفوا المماثله ديال النقطه اي بارابور او بوين اي. شنو هي النقطه اي نفسها لان مماثله النقطه بالنسبه مثلا مماثله النقطه او بالنسبه للنقطه او يعني سيمتريك دو بوين او بارابور او بوين او فهي اش هي او نفسها لوي ميم. D'accord? مماثلة النقطة I par rapport يعني symétrique du point I par rapport au point I c'est I lui-même. Très bien. Centre de symétrie d'une figure. دابا غنشوفو centre de symétrie d'une figure ونحبسو لا فيديو باش ما نطولوش بزاف. غيجي باش ندير النقطة الأخرى على symétrie centrale et symétrie axiale. هاد الفقرة الأخيرة في هاد الفيديو هذا غنهضروا فيها اللي هي الفقرة الثامنة بالنسبة للدرس كله. غنهضروا فيها على سونتر دو سيميتري دون فيغور اللي بالعربية سميتو مركز تماثل شكل. مركز تماثل شكل. تماثل شكل كيف ما بغى يكون. مثلا نرسموا واحد الشكل مثلا دائرة. هاهي دائرة كتعرفوا بلي الدائرة السونتر ديالها فهو عبارة عن واحد لو بوين او. داكوغ مثلا نرسمو هنايا واحد لو بوين ا. داكوغ مثلا هاد الدائرة سميتها لو سيركل سي. عندنا بينا نرسمو عندنا هاد الدائرة هادي وسولكم الاستاذ قال لكم شنو هو السونتر دو سيميتري ديال هاد الفيغور ديال هاد لو سيركل سي. بتقولوا ليه ما عندكمش شي نقطه على برا ولا شي حاجه اوتوماتيكمون غتقولوا ليه سونتر دو فيغور يعني مركز التماثل ديالو. شنو هي مركز التماثل ديالو؟ كتشوفوا لو سونتر ديالو كتشوفوا المركز ديالو وهذاك المركز كيعطينا شي نقاط في داخل ديال هذاك الشكل. وكاين عندنا في الداخل ديال داك الشكل عندنا سيميتري في هذاك الشكل نفسه. مثلا عندنا سيميتري ديال لو بوين ا هي اش يعني ملي غترسموا سيميتري ديال لو بوين ا غتجينا هنا هي ا بريم. دونك فينا هو سونتر دو سيميتري ديال الشكل ديالنا هو لو بوين او. داكوغ مثلا عندنا واحد لو بوين هنا مثلا سميتها بي. بيديروا سونتر دو سيميتري ديال لو بوين بي بارابور او هو هذا هو لو بوين او ولكن بدنا نرسمو سيميتري ديالها غتجينا في هنايا هي بي بريم.
شنو كنقولوا على هاد السونتر دان سيركل؟ هو اش هو لو سونتر دو سيمتري دو سو سيركل. لو سونتر او ديال هاد السيركل هو فحد ذاته لو سونتر دو سيمتري دو سو سيركل، يعني مركز تماثل الدائرة، وهو هاد لو بوين او. مثلا حالة واحدة أخرى عندنا عاود بين نرسمو سونتر دو سيمتري مثلا ديال واحد سيغمون. عندنا سيغمون على هاد الشكل هذا ا بي، وغنرسمو لو ميليو ديالها اللي هو اي. مادام انا رسمنا لو ميليو ديالها اي، كتعطينا هنايا قطعتين متقايستان. دونك هاد المسافه هادي كتساوي لنا هاد المسافه هادي. دونك لو ميليو ديال هاد سيغمون هادي هو بحد ذاته لو سونتر دو سيمتري دو سو سيغمون، يعني اي اي لو سونتر de symétrie de segment AB. فين ما تسمعوا السونتر دو سيمتري ديال واحد اي شي حاجه كتشوفوا المركز ديالو، هذاك هو لو سونتر. قلنا في الدائره المركز ديالها هو او، وهذاك او بحد ذاته كيتسمى السونتر دو سيمتري ديال هذيك السيركل. بالنسبه سيغمون، سونتر دو سيمتري ديال هاد السيغمون هو لو ميليو ديالها، هي النقطه ديال المنتصف، هي لو بوين اي. عندكم شكل كيف ما بغى يكون. مثلا نرسم لكم واحد الشكل يعني كتشوفوا حاجه فين ما كتسمعوا باللي راه السونتر دو سيمتري. مثلا عندكم واحد الورقه على هذا الشكل هذا، السونتر دو سيمتري ديالها هو الوسط ديالها، دونك كيجي شي على شي، كتجي متطابقه. اوكي، كيجي شي على شي. مثلا نرسم لكم مثلا واحد واحد الشكل كيف ما عندكم هنا في الكتاب. عندكم هنا واحد نصف دائره هكا، وهنايا نصف دائره، نسميو هذا واحد الفيغور اللي سميتو اف. سونتر دو سيمتري ديال هذا الفيغور شنو كتلاحظوا كيف داير؟ يعني السونتر دو فيغور ديالو عندكم هنايا واحد داير واحد الشكل هكا، عندكم عاود واحد الشكل هكا داير بحال هكا لتحت. بلا ما نبقى نرسم لكم لي بوين وداكشي، اوتوماتيكمون غتقولوا لي بلي هذه هي لو بوين، هذا هو السونتر دو سيمتري ديالو. داكوغ، سونتر دو سيمتري ديالو. مثلا ما عرفتش شنو غنرسم لكم عاود. سونتر دو سيمتري ديال شي حاجه، ما عرفتش شنو غنرسم لكم، حتى شي حاجه ما طاحش ليا في بالي. دونك دائما غيبان لكم الشكل بحد ذاته كيف داير. سونتر دو سيمتري ديال السيركل هو هذا، سونتر دو سيمتري ديال سيغمون هو لو ميليو ديالها. داكوغ، اي شكل عطاه لكم الاستاذ، مثلا شكل داير مثلا هكا مزيد هكا، سونتر دو سيمتري ديالو هو هذا. داكوغ، هو هذاك المركز ديالو ولا اش كتقولوا ليه، هذاك هو لو سونتر. صافي، هادشي اللي عندنا في هذا الفيديو هذا. كنتمنى تكونوا فهمتوه. الى فيديو اخر ان شاء الله اللي غنهضروا فيه على سيمتري سنترال اي سيمتري اكسيال.